عشان يطلعون ترند يقعدون يمسخرون اهلهم، واللي يخلي ولد ابوه يرقص، واللي يخلي يتريق ولا يطقطق على امه. عيب يا اخي، عيب. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: رغم انف من ادرك احد والديه او كلاهما في كبر ولم يدخل بهم الجنه. هذول نحطهم على راسنا طول اليوم، مو علشان اطلع ترند اطقطق على ابوي ولا ما ادري ايش اسوي. فكتبت لي بيتين واوجهها لهالشريحه اللي نقول عساها ما تكثر لانها طارئه، والمشكله انه بعضهم جاي من بيئات جيده يفترض انه يكون سلوكه عكس اللي قاعد يمارسه، ولكن يبغى يطلع ترند علشان يناديه المحل الفلاني والبسطه الفلانيه ويسوي لهم اعلان. انا اقول ما في شيء في هالدنيا يستاهل اني امس ابوي ولا امي بكلمه، مو بتصرف. فقول يا طويل العمر، خلوا اهلهم مسخره بالسنابات وتسابقوا على الردى والرخامه. لا بارك الله في النجوميه ان جات على حساب المرجله والكرامه. يا سلام، صح لسانك ابو غنام.